ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم قناة يقين اللي هي قناة غادي تلقاو فيها كل شيء إن شاء الله في كل الميادين بخصوص المرأة، المنزل، الأولاد، التربية، حتى السياسة وعلاه لا. غادي نبداو في التعليم إن شاء الله، بما أنه غادي رانا نحضروا لشهادة تعليم متوسط وإن شاء الله ينجحوا كاع أولادنا وبالتوفيق. غادي نبدا مع اللغة الفرنسية اللي يلقاو فيها مشكل كبير شوية، وغادي نتعمد نهضر باللغة العربية واللغة الفرنسية باش تفهموني وتستفادوا. غادي نبداو بكومبريهنسيون دو ليكري. كومبريهنسيون دو ليكري معناتها انه اسئله على النص، نلقاو دي كيستيون كونسيرنون لو تيكست. لا بروميير كيستيون اللي نلقاوها في السوجي تاعنا. Quel est le thème traité dans ce texte? Le thème معناتها السوجي، معناتها الموضوع. هذا التكست على واش راه يهضر لنا. نلقاو تاني السؤال بصفة أخرى. Quel est le thème de ce texte? ولا quel est le thème développé dans ce texte? ولا quel est le problème soulevé dans ce texte? ولا de quoi parle-t-on dans ce texte? ولا de quoi s'agit-il dans ce texte? نعطيكم اكزامبل. نتوما في الكاتريام اني عندكم ان بروغرام باين، هضرتوا على لونفيرونمون، على لو ميتي، على لو ليو، على لو باتريمون اكسيتيرا. ينجم يعطيني ان تكست اللي هو لونفيرونمون، كومون بروتيجي لونفيرونمون. يقول لي quel est le thème traité dans ce texte? tout simplement نكتب له le thème traité dans ce texte c'est l'environnement. ولا لو ميتي الا كان يهضر على مهنه نقول لو ميتي، الا كان يهضر على مكان نقول لو ليو، الا كان يهضر على تراث نقول باتريمون اكسيتيرا. نفوتو للسؤال الثاني. لا دوزيام كيسيون تكون دو ايت اكستري سو تكست. سا فو دير هذا التكست اللي انا حاطيناه لكم في السوجي من جبناه، من وينها كتاب. لا كيسيون تنجم تاني تكون quel est le titre du livre dont est extrait ce texte? Ou quelle est la source ou l'ouvrage de ce texte? La réponse est simple. Oui, نلقاوها en bas du texte à droite. من يكمل التكست تاعنا كاع على اليمين نلقاو تما كاتبين l'auteur، كاتبين l'ouvrage ولا la source وكاتبين le titre du livre. نتجبدوه ونكتبوا لا ريبونس تاعنا. نقولوا لو تيتر دو ليفر اي ونكتبوا، ولا لا سورس دو ليفر اي، ولا لوفراج، ولا لوتور دو تكست اي. إن شاء الله تكونوا فهمتوني. لا تروازيام كيسيون اي quel est le type du texte؟ معناتها التكست اللي يعطوه لك عنده تيب. نتوما في الكاتريام اني قريتو 3 تيب دو تكست: تكست اكسبليكاتيف، تكست ناراتيف، تكست ديسكريبتيف. تكست اكسبليكاتيف معناته انه يشرح لنا ويفهمنا. باغ اكزومبل لونفيرونمون، يقول لك pourquoi je protège l'environnement، comment je protège l'environnement، ونعطي لي زارغيومون تاوعي. تكست ناراتيف غادي يحكي لنا، بصح نتوما في الكاتريام اني هضرتوا على لو ميتي، يهضر ويقول جي شوازي سو ميتي، بوركوا جي شوازي سو ميتي، ويبدا يحكي لنا، يعطينا لي زارغيومون تاعه علاه إلا شوازي سو ميتي. لو تكست ديسكريبتيف باغ اكزومبل هضرتوا على لو ليو ولا على الباتريمون، يفا ديكريغ، يوصف لنا هذا المكان ولا هذا التراث، ويقول علاه اختار هذا المكان ولا علاه اختار هذا التراث. دائما عندكم لي زارغومون. دونك لا ريبونس تكون سوا تكست اكسبليكاتيف ولا تكست ناراتيف ولا تكست ديسكريبتيف. Quatrièmement, quelle est la dominante du texte؟ ولا يقول لك quelle est la visée du texte؟ نتوما كاع في كل الأحوال les 3 types de texte اللي هما explicatif, narratif, descriptif، la réponse تكون argumentative. دائما l'auteur كي يعطيكم un texte يهضر على حاجة ومن بعد يبدا يعطي في les arguments تاعو. les arguments ça veut dire يعطي الحجة تاعو علاش راه يهضر في هذه الهضرة. فهمتوني إن شاء الله. La question 5 اللي هي relève du texte la phrase dans lequel l'auteur exprime son opinion. ينجم يقول لك exprime son opinion ولا son point de vue ولا son avis ولا sa prise de position ولا son idée. أنا الجواب كيفاش نلقاه مع التالي. دائما الرأي تاع الكاتب ينجم نلقاوه تاني au début ونلقاوه مع التالي. يقول لك personnellement je suis convaincu que la cigarette est nocive pour la santé. هنا عطى رأيه باسكو قال personnellement je. نلقاو le pronom personnel je ولا nous. دايما يقول لك qui parle dans ce texte نقولوا l'auteur. علاه l'auteur. justifie ta réponse c'est je ولا nous. نلقى تاني un avis واحد آخر يقول à mon avis. في رأيي أنا je suis sûr que les cours de soutien sont bénéfiques pour les élèves. donc هذا c'est l'opinion de l'auteur. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. غادي نحبسوا هنا وان شاء الله المره الجايه غادي نكملوا توجور avec les questions
de compréhension de l'écrit ومن بعد نفوتوا les questions de conjugaison vocabulaire grammaire حتى ان شاء الله البرودكسيون écrite. الله يوفق اولادنا وصحة فطوركم. وإلا عجبتكم هاد القناة وعجبكم الكور تاعي ديروا جيم ان شاء الله وبارطاجوا وما تنساونيش. ميرسي، اونفوار.